سلام، معكم أبو الظلام. في هذا الفيديو رح يكون أسئلة عني. أخذت 5 تعليقات من الانستغرام و5 تعليقات من التيك توك، خلينا نجاوبهم مع بعض. أول سؤال بيقول مين أنت وليش اخترت تكون صانع محتوى؟ طيب خلينا نجاوب أول سؤال يلي بيقول مين أنت. أنا شاب عمري، خايف احكي عمري والله يعطيني اليوتيوب copyright، والله مو ناقصني انا غير شي المشاهدات نازلة لتحت. ف 51، انتو احسبوهم مع بعض، شيلوا الرقم وحطوا رقم بيطلع لكم عمري الاصلي. وكمان انا سوري، من سوريا، من الشام تحديدا. وكمان ليش اخترت صناعة المحتوى؟ انا بحب كون YouTubers. انا وقت ما كنت صغير وانا حلمي اكون YouTubers واعمل محتوى وانتقد الناس، يعني بحب وقت ما كنت صغير بحب هذا الشيء، وحلمي مثل ما قلت لكم انه هو حلمي اني اصير YouTubers، وعم بتعب على هذا الشيء عشان اصير YouTubers وحقق هذا الحلم من الطفولة، اني اصير YouTubers ويصير يجوني متابعين وكذا. فهمتوا علي كيف؟ فرح اعمل مستحيل بس مشان احقق هذا الحلم. هلا تحديدا صار عندي 6 مشتركين. صح انه هو هذا رقم عادي، يعني شو يعني 6 مشتركين، بس هيك انا بالنسبة لي انه رقم انا حبيته، مو احسن ما يكون عندي مشترك واحد، وهذا المشترك الواحد اصلا انا من حساب تاني اشتركت بهالقناة، فيعني صار عندي 6 مشتركين. ف ماني عاطي فرحتي لحدا، خلص يا جماعة سكرت عن كل ال YouTubers. وكمان كل المشاهير بلشوا من الصفر، يعني مثل غيث مروان، ابو الروب، جو حطاب، كلياتهم هدول بلشوا من 0 مشترك وما شاء الله عليهم، فيعني شي طبيعي. فخلينا ننتقل على السؤال الثاني. السؤال الثاني بيقول مين هو قدوتك في اليوتيوب؟ يعني واضح، ابو هيكل يا حبيبي. ابو هيكل هو قدوتي في اليوتيوب، وانا كتير بحبه، وبتمنى يوم من الايام بس انشهر اني صور معه فيديو، يعني هذا حلم كبير اني صور مع قدوتي ابو هيكل. فقدوتي هو ابو هيكل، ويوم من الايام رح تشوفوني انا وابو هيكل عم نصور فيديو مع بعض. كان بودي اني انتقل على السؤال الثالث، بس المشكلة انه كل التعليقات نفس بعض، كم عمرك وليش اخترت صناعة المحتوى، فكلاتهم متكررين مع بعض. فهون وصلنا لنهاية الفيديو، لا تنسوا تحطوا like، شكرا القناة، تفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل شي جديد، وبس مع السلامة.